والله العظيم اغلط، انا قلت لك جاهز. سمير. الو، السلام عليكم ابو سمير. الو، وياك ابو سمير، حياك الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يسلمك. إيه. والله ابو سمير بخير ودلال، هم يا هم الجماعة. والله ما نلقى احسن منهم، بس انا بس اشوف البنية، اشوف رايها وامها وبيهم خير وتدللون. الله يسلمك، الله يسلمك، شكرا جزيلا. ان شاء الله ابو سمير، ان شاء الله. حياك الله يا وهلا وسهلا بكل الاهل. الله يسلمك. ام سيف، سيوفي. ابو سيف، امرني. تعال تعال، نسولف وياك شوي. ام سيوف، خابرني ابو سمير، طلب ايد بيتنا، انت شو تقولين؟ شنو رايك؟ والله بقى رايك، شوف راي البنية، شوف. احنا هم نشوف ابن عم، انا ما اريد اطيره، لان انا عارفه ابن اخوي وعارفه، ما اريد اطيره، وانا هم هسه راح اخابره واقول له خاف تظل بظهره، هم راح اخابره، بس انا ما اطيره، بس ابلغه. خابر. ادق على ابو امجد. الو، اخو ابو امجد، شلونك؟ شلون صحتك؟ مشتاقين، صار لك كم يوم ماكو. الله يسلمك، فدوى روح لك، الله يحفظك. عين ابو امجد، اريد اجوا يوم خطاب البتني العبير، وحبي انا قلت انا خلنا ما اظل بظهرنا، اجيت ابلغه. خير يصيبك ان شاء الله، تسلم تسلم، الله يحفظك اخوي، يلا خذ راحتك خذ راحتك، تسلم. ايش مال هذا بجد؟ اسمع يصيح. الو الو، شنو صدق؟ سيوفي، اقول لك انا خابرت اخوه وقلت له وبلغته وما حكى شيء، قال تبارك انه بس امجد سمع يصيح وما ادري شنو وسديت، انا ما ادري، سد التليفون. شوف عبير بعد. عبير، عبير بوي، عبير. ها ابوي. قلت لك خابراني ابو سمير وطيته حكاية، انا طلب ايدك، انت شنو رايك؟ تقولين؟ ابوي، الراي رايك وبكيفك انت. اي، عافية بنتي، عافية بنتي. هذا الكلام سمحت لنا ابوي، صحيح؟ بس صل على محمد، اهدى اهدى. عمي. اهدى. انا اهدى، بصلي على اهدى، محمد. اهدى. هذا الكلام سمعته صحيح ولا مو صحيح؟ صحيح، اهدى شوي. عمي. اهدى، شوف. اهدى شوي. انا اقول لك سالفة، انت عمي واحطك على راسي، بنت عمي لي وما تصير الغير. ما اعطيك اياها بنت عمك. مو انت كيف مخربط، انت مو مخربط، ما اعطيك اياها. مخربط، مو مخربط. لا مخربط. بنت عمي لي وما تصير الغير. لا تصير الغير، انت مخربط. لا، ما مو اعطيك اياها. مخربط. لو مو اخر مخربط. لو اخر من مو هالسنين ما اعطيك مخربط. اياها. انت عمي وحطك على راسي، بس هاي بنت عمي لي وما تصير الغير. تطمر شيء من دارك، ما لا اعطيك اياها. تصير اليوم غصبا عن الكل. ابن عمنا اولى من الغريب. لا، ما الغريب اولى، لان هذا ما مؤدب وانا عارفه. انا مو مؤدب؟ إيه، أنت يعني مخربط. بنتك افهم منك، بنتك تقدر لا، الخوه لا، والعمومه. ترنسك ترنسك، يلا لي ولا ترنسك. شفت شلون حقير الرد؟ لا ابويا، ليش تطقه؟ ابن عمه اولى من الغريب. شلون اولى؟ شفتي شلون الرد ما مؤدب هو هذا؟ ابن اخوك، يعني مو غريب. انا عارفه هذا ما يستاهلك، انا اعرف مصلحتك، هذا ما يستاهلك. سمعت كلام ابوك وفوت الغرفة. ترى ما يصير والله، حتى انت ما راضية علي. تعال تعال، وين كنت؟ يلا يلا بدل، يلا عبير بدل اخوك، بدلي لي. ها كملت بدلت؟ بدلك ابويا. ها بابا. طيب مصرف. يلا يلا، عافية زين ذكرتني، يلا لا تأخر، بس حتى على البيت قبل. والله هذا الجنب هذا، خلنا نخابر على ابوه وولده. بدين على الغريب عمي؟ ولك يا اخي لا تضحك. والله العظيم ماخذها غصبا عليك. لا تضحك. بدين.